عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي كنتمنى ان شاء الله يتلقاكم بصحه جيده واحسن الاحوال. اليوم ان شاء الله الفيديو ديالنا غنوريكم هاد الدريس هذا اللي كيجي خفيف وكيجي زوين، كيجي راقي خفيف. مع القميص هنا خدمته غير خفيف، غير سليته هابطه خفيفه، يعني ما غيمكنش نديرو شي درس كبير. سليته خفيفه غنديرو فيها الدريس هكا في الكول غير خفيف بحال هكا. وهنا في الفتيحه طلعته غير عقيقه. المهم انا خليت هاد الفتيحه هادي باش نوريكم فيها كيفاش خدمتها، وغادي نوريكم هاد الطريقه ديال الدريس في الكم من بعد ما حبكته. كنمشيو كنبداو من التحت من داك الخياط، كنبداو ونخدم بجوج الالوان ديالي اللي خدمت بهم الهبطه. نبداو دابا بسم الله. نعقدو الخيط عادي. الخيط هنايا برما غير على جوج، من الاحسن برمو الخيط على جوج بحال بالنسبه لهاد الدريس هذا، باش ما يجيناش الخيط طاغي على العقيق، ما يخليش العقيق يبان. هما ديروا غير على جوج باش كيجي الدريس زوين. كنعمر 3 العقيقات. كنديرهم بحال هاد الشكل هكا. اسهل درس هنا في هاد الحبكات ما نقص حتى وحده، نمشي لهاديك اللي حداها ما نقص حتى وحده. وهنا باش نخرج الابره غنخرجها غير في الخوا هكا هكا صافي. كنرجع لهاد العقيقه الاخرى وكنولي نخشي فيها الخيط بحال هكا هكا، ونجمع يدي شويه ونولي نضرب في الغرزه اللي حداها. وفي هاد المره ندير الخدمه ديال الراند العقده هكا، وغنخدم هادي ونزيد غرزه واحده اخرى. عاد ندير اللون الاخر ديال الخيط. طريقه سهله وكيطلع زعما كيطلع في نهارو دغيا دغيا تطلعوه، وفي نفس الوقت زوين وانيق خفيف. يجي في البيجامات دابا ديال الصيف، في داك البيجامات الملاح، في داكشي يجي زوين. كندير 3 قميصات بحال هكا خفيفين. ما كنخليش كاع ديريكت هذيك اللي حداها، كنهزها بحال هذا الشكل هكا صافي. وكنهز هذه اللي قلت لكم، هاد العين الاخرى كنهزها وكنضرب هذيك اللي حداها ونخدم بالرانده عادي ونزيد غرزه واحده اخرى. هنا من الاحسن ديروا هاد الطريقه، ما تزيدوش وحده حتى وحده، بحيث انا جربتها ودرت وحده حتى وحده وجاوني ما جاوش عاطيني ليا الديكور. وهاد القبيبات باينين جاو شي مخشيف شي. اللهم ديروا هاد جوج ضريبات، هاد الضربه فاش كنشدو الضربه الاخرى غيجيكم الدرس واضح. دايما 3 دقيقات. ما نقش كاع هذيك اللي حداها نهزها هكا في الخوا صافي. وكنمشي لعند هاد العقيقه الاخرى وكنهزها. اسهل طريقه انا بالنسبه لي هذا اسهل درس وزوين، كيجي زوين، ما فيش كاع زعما شي تعقيدات ولا شي حاجه. عاوتاني نعمر 3 دقيقات في اللون المغاير. نمشي عند هاد الغرزه اللي حداها ونعمر هاد العقيقه هادي، نولي نرجع ليها ندير الغرزه الاولى والغرزه الثانيه وندير اللون المغاير.
صافي كنمشينا بهاد الطريقة هكا، يعني الطريقة ساهلة مفيهاش قاع تعقيدات، يعني ساعة في ساعتي نكمل هكا الكميمين ولا الدور هاد الكل، يعني دغيا يطلع. إلا كانت عندكم هكا سليسة خفيفة من الأحسن ديروا فيها شي حاجة خفيفة في الضرس، كتجي زوينة. نزيد معاكم هادي باش تبان ليكم. نمشي نوري لكم ندير الخيط ونرجع لكم نوريكم الفتيحة هذه ديال الفتحة ديال العنق. كنجمع يدي بحال هكا شويه في الاول نزيرها صافي. هكا ندير الاولى الثانيه وندير لي المغاير. ما كنقصش دائما، حيت الا نقصت غادي يجينا داير هكا، غيجينا داك ما يجيناش المثلث، غتجينا بلا. داكشي علاش ما كنقصوش، باش كيتكون لينا داك الهرم بحال هكا. نزيد معكم شي جوجات ولا باش تفهموا الطريقه. هي الطريقه سهله، ما فيها زعما شي تعقيد. وحده كنزيد جوج. انا غنكمل هكا ونمشي ندير الخيط في الابره باش نوريكم كيفاش نديرو الفتحه ديال العنق. غنديروها بجوج عقيقات. هنا كيف قلت لكم غنوريكم كيفاش ديروا داك العقيقه، طريقه سهله كيفاش نديروا لهاد الفتحه هنا. ومن كملته بالدريس الكول هذا، كملته بالضرس، راني وصلته حتى لهنا، يعني وغادي نهبط معاه في عقيقه. راني نوريكم الطريقه كيفاش غندير ليه. قد لكم كاميرا كناخد عقيقه مفيه سهله الطريقه، مفيهاش كاع تعقيد صافي. وكنخلي كاع تقريبا العين ونخلي نهز في الاخرى وندير الخدمه هكا عادي زرانت ونجمع يدي مزيان هكا. هادي ترخفات ليا شويه، نولي نجبدها هكا ونولي نزيرها عادي صافي. كنولي نهز عقيقه في الاخر، نخلي هادي ونضرب في هادي
هكا، نزيد لون اخر، نخلي هادي ونضرب في هادي. طريقة سهلة. كندير حقيقة في هاد اللون وفي الحقيقة في اللون الاخر. سهلة الطريقة، ما فيهاش كاع شي تعقيد ولا شي حاجة، ودغيا طلع. غنديرو حتى الفتيحة ديال القدام ديال التحت، حتى هي غندير لها غير بهاد الطريقة هكا، ونكملو ان شاء الله ونصلحو. غندير لكم كيفاش طلع، غنوريه لكم كيفاش طلع. حيت صافي دابا راني كنفينيه، بقالي غير دريس الكمام ونسالي. هاديك الساعة نوريه لكم. صافي انا غنستمر هكا حتى نكملو ونرجع لكم. هانتوما من بعد ما سالينا هاد الفتيحة ديالنا كيفاش كتجي هابطة غير هكا بواحد عقيقة هكا. صافي، والدريس ديالي ها هو ديال الكول هانتوما كيجي خفيف وزوين. بقى ليا دابا غير لوغلي لهنا، نشدو ندير له لوغلي بحال هكا، كنخبيو داك السرجي لداخل. صافي، وكندوزوها بلوغلي، كندوزوها طبعا باللون ديال الثوب. ما جبرتوش داك اللون ديال الثوب كتشدو. انا ملي مكنجبرش اللون الثوب بالضبط، حيت كاين شي لون اللي كتوحلي معاه باش تجبريه بحالو، كنشد اللون باش خدمت الصبره باش خدمت هاد القميص هذا. غنشدو ونبرمو على جوج مزيان ونجبدو، وبه ندير لوغلي باش ما كيجيش باين. صافي، الفيديو ديال اليوم هو هذا. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى ان شاء الله نكون وصلت لكم الشرح وتكونوا فهمتوا الطريقه باش ديروا هذا الدرس. وكنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم، الناس اللي كاينين عندي في القناه كنشكركم بزاف، واللي عاد دخلوا جديد كنقول لهم مرحبا بكم. وكنتمنى ان شاء الله نكون في حسن الظن، وحتى الفيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.